الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. مرحبا بكم أعزائي المشاهدين في سلسلتنا المتواصلة معكم، سلسلة أنوار بسم الله. كان سيدنا بشر الحافي رحمه الله تعالى قبل التوبة مدمن خمر وسريع الغضب، وفي مرة من المرات كان يسير في أحد الطرقات وهو سكران، فوقع نظره على ورقة كتب فيها بسم الله الرحمن الرحيم، فرفعها تعظيما لها، ثم أخذها ونظفها وطيبها بطيب ووضعها في مكان مرتفع في بيته. طبعا إخوتي في الله، القصة تتحدث عن سيدنا بشر الحافي رحمه الله تعالى ورضي الله عنه، وهو كان من كبار الصالحين، لكن هذه القصة كانت قبل توبته وولايته، فكان رحمه الله تعالى قبل ذاك كان من الذين غرقوا في الشهوات والمعاصي قبل أن يتوبوا. ما الذي حصل؟ ورقة صغيرة يجدها في الطريق مكتوب عليها بسم الله الرحمن الرحيم، فيأخذها مع أنه كان في ذلك الوقت سكران، لكنه حينما رآها في الأرض أخذها تعظيما لها ورفعها. يقول الشيخ: فروي أن بعض الصالحين رحمهم الله تعالى رأى في المنام أن قائلا يقول له: قل لبشر طيبت اسمي وعظمته ووضعته في المكان الرفيع لأطيبنك. فظن أن المقصود ليس بشرا الحافي، هذا الرجل الصالح حينما سمع الكلام ويعرف هو بشر الحافي، فظن أن الكلام ليس يخص بشرا الحافي، فقال في نفسه لعله يعني أضغاث أحلام، فقام فتوضأ وصلى ونام مرة ثانية، ثم رقد، فإذا بالرؤية تتكرر عليه مرة ثانية ومرة ثالثة، فتأكد أن الرؤيا خاصة لبشر، حتى سمع في المرة الأخيرة يقول: بلغ رسالتنا بشرا. فخرج من بيته يبحث عن بشر، فوجده ثملا من شرب الخمر، فأخبره أن له رسالة. قال: يا بشر، إن لك عندي رسالة. فقال: من أرسلها؟ قال: إنها من الله سبحانه وتعالى، يقول لك فيها: طيبت اسمنا فطيبناك، وبجلت اسمنا فبجلناك، وطهرت اسمنا فطهرناك، فبعزتي لأطيبن اسمك في الدنيا والآخرة. فإذا ببشر الحافي وهو يسمع هذا الكلام يقع له في قلبه أعظم الموقع، فخر وهو يبكي تائبا عائدا إلى الله سبحانه وتعالى، نادما على ما صنع، يستحقر نفسه فيما صنع، ويستعظم رحمة الله سبحانه وتعالى به على فعل بالنسبة إليه صغير ليس له قيمة. قال: فترك من حينها شرب الخمر وتاب إلى الله سبحانه وتعالى، وصار من أولياء الله سبحانه وتعالى، إلى أن ارتقى بمقام الإحسان، أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك، فصار يمشي في الطرقات حافيا، فكان لذلك سبب تسميته ببشر الحافي رحمه الله تعالى ورضي الله عنه. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. واعلموا إخوتي أن من ترك الأدب أصيب بالعطب، ومن التزم الأدب نال الأرب أي نال المنى، وبالتزام الآداب يكشف الحجاب، أي تأتيك الرحمات والفيوضات من الله سبحانه وتعالى. وانظروا إلى مدمن الخمر كيف صار وليا بسبب التأدب مع اسم الله سبحانه وتعالى. هذه يقصد قصة بشر الحافي رحمه الله. فالأدب مطلوب وواجب مع الله سبحانه وتعالى ومع رسوله صلى الله عليه وسلم ومع أولياء الله عز وجل.
وإن كل شيء يعظم الولي حتى البهائم، حينما الولي يرتقي مع الله سبحانه وتعالى يصبح الناس يعظمونه، بل وحتى الحيوانات والبهائم تعظمه. فقال: روي أن بشرا الحافي عندما كان يمشي في طرقاته حافيا كانت إذا مرت البهائم بها في هذه الطرقات لا تروث أبدا ولا تبول في هذا الطريق، لأن بشرا الحافي كان يمر فيه، والله تعالى أعلم. وقال القاسم بن منبه: رأيت بشرا الحافي رحمه الله تعالى في النوم، فقلت: ما فعل الله بك؟ فقال: غفر لي. وقال: يا بشر، قد غفرت لك ولكل من تبع جنازتك ولكل من أحبك إلى يوم القيامة. قال: يا رب، ولكل من أحبني؟ قال: ولكل من أحبك إلى يوم القيامة. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إخوتي في الله، أرأيتم كيف رفع الله سبحانه وتعالى مقام بشر الحافي رحمه الله تعالى ببركة تعظيمه بسم الله الرحمن الرحيم، الورقة التي كان مكتوبا عليها. نستفيد من هذه القصة بأن الشيخ بشر الحافي رحمه الله تعالى قد وصل إلى مقامه بداية بتعظيمه اسم الله سبحانه وتعالى، ونحن نستفيد من بركاته رحمه الله تعالى. وكما أخبر بهذه القصة التي أخبرنا بها القاسم ابن منبه رحمه الله تعالى بأن الله تعالى قد غفر لبشر الحافي ولمن أحبه، فإننا بناء على هذه القصة نحبه ونحب أولياء الله جميعا. كان الشيخ محمد مصطفى رضا خان رحمه الله تعالى يكرم الأوراق والحروف، أيا كانت الورقة بيضاء مطلقا وكتب عليها حروف عادية، فكان يكرمها ويعظمها ويحترمها، إذ لأن هذه الحروف كان يكتب بها القرآن والحديث. فكان الشيخ رحمه الله تعالى الشيخ محمد مصطفى رضا خان رحمه الله تعالى يحترمها ويبجلها لأنها من حروف القرآن نفسه وحروف الأحاديث نفسها، فكان بذلك يعظمها. ينبغي تعظيم الأوراق والحروف لأن القرآن والأحاديث والتفاسير تكتب بها، أي تكتب بهذه الحروف اللغة العربية. إن الشيخ محمد مصطفى رضا خان رحمه الله تعالى كان لا يساويه أحد في مسألة المساواة بين المسلمين، فكان يجتنب قدر الإمكان كسر قلوب من يكون معه في كل وقت، ويحرص على تعليمهم لما يصلحهم ويعطف عليهم، حتى إنه كان يتجسد فيه حديث المصطفى صلى الله عليه وسلم الذي رواه الإمام السيوطي في الجامع الصغير، قال: خير الناس أنفعهم للناس، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. فكان الشيخ محمد مصطفى رضا خان رحمه الله تعالى يتشبه ويتمثل فيه هذا الحديث الشريف. حكي أنه ذات مرة أراد السفر في القطار، فذهب إلى المحطة، فكان هنالك رجل قد أصابه هم ومصيبة، فجاء للشيخ وقال: يا شيخ، اكتب لي حرزا أو رقية أرتقي بها من مصيبتي التي قد وقعت بي. فقال له الشيخ أرشد القادري الذي كان مع الشيخ: الآن حان وقت ذهاب القطار وأنت تطلبها في وقت ضيق، لم يعد معنا وقت، الشيخ يريد السفر. فقال الشيخ محمد مصطفى رضا خان رحمه الله تعالى: اتركه ولا تمنعه من طلبه. فقال الشيخ: يا سيدي، يذهب القطار ولن نستطيع أن نلحق في وقتها، لن نستطيع أن نركب القطار في الوقت المناسب. فإذا بالشيخ كان يرتعد خوفا من أن لا يلبي طلب هذا الرجل الذي أراد المساعدة. قال له: هذا رجل مسكين يريد مساعدتي وأنا في استطاعة مساعدته، فكيف أمنع نفسي عن مساعدته؟ أخشى الله تعالى أن يسألني عنه يوم القيامة. ثم قال: وكاد الشيخ رحمه الله تعالى خائفا من الله تعالى ومضطربا في مواساته، فكاد جوابه يكتب بحروف ذهبية، قال: إن يذهب هذا القطار فيأتي قطار آخر، وإن سألني الله يوم القيامة فماذا يكون حالي؟ إن ذهب عنا هذا القطار يذهب، هنالك قطارة كثيرة، ولكن إن سئلت يوم القيامة عن عدم إجابة هذا الرجل وهو بحاجة لمساعدتي فماذا أفعل؟ صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد
وعلى آله وصحبه وسلم. روي أن سبب توبة منصور بن عمار رحمه الله تعالى أنه وجد في الطريق رقعة مكتوبة عليها بسم الله الرحمن الرحيم كما روي عن بشر الحافي، فرفعها فلم يجد موضعا لها، لم يجد في ذهنه يعني مكان أضعها فيه مرتفعا، قال فأكلها، فرأى في المنام كأن قائلا قال له فتح الله عليك باب الحكمة باحترامك لتلك الرقعة. وقد أخرج هذه القصة الإمام القشيري في رسالته الرسالة القشيرية. يقول الشيخ: إخوتي في الله، أرأيتم كيف أن الله سبحانه وتعالى وفق للتوبة المتأدبة مع اسمه سبحانه وتعالى، كما قد رأينا في قصة بشر الحافي رحمه الله تعالى وقصة منصور بن عمار رحمه الله تعالى أيضا. قال: ورد في كتاب بهجة الأسرار قال سيدنا الشيخ أبو بكر بن هوار رضي الله عنه: أوتاد العراق 7. أوتاد العراق يقصد به الحديث النبي صلى الله عليه وسلم أن لله سبحانه وتعالى أوتادا وأقطابا وأبدالا. فمن بين الأوتاد يقول الشيخ أبو بكر بن هوار: أوتاد العراق 7. معروف الكرخي، هذا الأول معروف الكرخي، وأحمد بن حنبل، وبشر الحافي، ومنصور بن عمار، والجنيد، وسهل بن عبد الله التستري، وعبد القادر الجيلاني رضي الله عنهم جميعا. 6: الإمام معروف الكرخي، والإمام أحمد بن حنبل، والإمام بشر الحافي كما تحدثنا عنه، والإمام منصور بن عمار، والإمام الجنيد، وسهل بن عبد الله التستري أو التستري، والإمام الجيلاني الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه وأرضاه. 7: قال: وإن سيدنا عبد القادر رضي الله عنه لم يولد في ذلك الوقت، فلذا قيل له: ومن عبد القادر؟ قال: أعجمي شريف يسكن بغداد، يكون ظهوره في القرن 5، وهو أحد الصديقين الأوتاد الأفراد أعيان الدنيا أقطاب الأرض رضي الله عنهم جميعا. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. صار سيدنا منصور بن عمار رحمه الله تعالى من كبار الأولياء ببركة تعظيمه بسم الله الرحمن الرحيم. واستمعوا معي إلى هذه القصة. يروى عنه رحمه الله تعالى عن سيدنا عمار منصور بن عمار: كان هنالك رجل عنده مجلس وقرناء يشربون الخمر في مجلسهم، وكان عنده خادم، فقام هذا الرجل صاحب الدار الذي يسكر مع أقرانه فدفع 4 دراهم إلى غلامه وقال له: اذهب فاشتري لنا بها بعض الفواكه لمجلسنا. فذهب هذا الغلام ممتثرا لأمر سيده، وأراد أن يذهب ليشتري بعض الفواكه من السوق، وإذا به وهو في الطريق يمر على مجلس منصور بن عمار رحمه الله تعالى الواعظ الذي كانت موعظته تصل إلى القلوب، فوقف يستمع إليه، وإذا به رحمه الله تعالى ورضي الله عنه يقول ويسأل لفقير شيئا من المال، يقول: من يدفع إليه 4 دراهم أدفع له 4 دعوات. كان هذا أسلوب ترغيبه رحمه الله تعالى ورضي الله عنه: من يدفع له 4 دراهم أدفع له 4 دعوات. فقال: فدفع الغلام 4 دراهم إليه، فقال سيدنا منصور: ما الذي تريد أن أدعو لك؟ اطلب، سأدعو لك 4 دعوات فاطلب منها ما تريد. فقال ذلك الغلام: لي سيد أريد أن أتخلص من مملكته علي، أريد منه أن يعتقني. قال: فدعا له بذلك الشيخ منصور: أسأل الله تعالى أن يعتقك منه، أو أن يعتقه لله سبحانه وتعالى. فقال الأخرى، يعني الدعوة الأخرى: ماذا تريد؟ فقال: أن يخلف الله علي دراهم التي أعطيتك إياها. قال: فدعا له بذلك: اللهم اخلف عليه دراهمه التي دفعها. فقال الأخرى، بقي 2، فقال: أن يتوب الله تعالى علي وعلى سيدي.
فدعا له بذلك وقال اللهم تب عليه وعلى سيده. قال الأخرى فقال أن يغفر الله تعالى لي ولسيدي ولك وللقوم ولكل من حضر. قال فاللهم اغفر لنا وله ولسيده ولحاضرين ولكل من ذكر وحضر. فرجع الغلام إلى سيده بعد أن سمع من سيدنا منصور بن عمار تلك الدعوات. رجع إلى سيده نظر إليه ليس معه الفواكه. قال ما أبطأك وأين الفواكه التي طلبت منك؟ فقال كنت في الطريق وقص عليه القصة ورأيت منصور بن عمار وحدث معي ما حدث. فقال له سيده وبما دعا لك منصور؟ قال دعا لي أن تعتقني. فلما سمع ذلك قال اذهب فأنت حر لوجه الله. قال وماذا دعا لك الثانية؟ قال أن يخلف الله علي دراهمي تلك التي دفعتها. فقال لك مني 4000 درهم من مالي. وما الثالثة؟ قال أن يتوب الله عليك. قال تبت إلى الله تعالى عز وجل من كل هذا ومن شرب الخمر ومن غيره من المعاصي. قال فما الرابعة؟ قال أن يغفر الله تعالى لي ولك وللحاضرين وللقوم جميعا. قال هذه ليست إلي. فلما جن الليل يعني هذه ليست علي، هذه من الله سبحانه وتعالى الغفران. قال فلما جن عليه الليل رأى في المنام كأن قائلا يقول له أنت قد فعلت ما كان عليك أفتراني لا أفعل الذي علي؟ قد غفرت لك وللغلام ولمنصور بن عمار وللقوم الحاضرين وأنا أرحم الراحمين. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. طبعا هذه القصة أوردها الإمام القشيري في الرسالة وفي كتاب روض الرياحين أيضا. رأى سيدنا الإمام الشيخ أحمد السرهندي رحمه الله تعالى في بيت الخلاء كوبا مكسورا مليئة بالنجاسة من التراب. فلما نظر إليها اضطرب وغضب لأن كان مكتوبا على الكأس والله تعالى أعلم اسم الله. فأخذه بسرعة وطلب إبريقا من خادمه وغسله بيده وطهره ثم لفه في قماش أبيض ووضعه في مكان رفيع على منضدة أو على طاولة أو على رف مرتفع. قال وإذا به ينظفه وبعد ذلك كان يشرب منه. في أحد الأيام جاءه خاطر أو إلهام من الله سبحانه وتعالى أو قائلا سمع قائلا يقول له قد عظمت اسمي لأرفعن اسمك في الدنيا والآخرة. فكان يقول هو في نفسه بالتأدب مع اسم الله سبحانه وتعالى حصل لي هذا المقام، يعني حصل له من أجر هذا الفعل ما لم يحصل عليه لو عبد الله سبحانه وتعالى 100 عام. وكان رحمه الله تعالى أيضا ممن يعظم الأوراق والحروف التي تكتب فيها باللغة العربية. وفي أحد الأيام كان يجلس على فراشه فنزل عنه بسرعة لأنه رأى على فراشه ورقة كانت مكتوبة عليها أيضا في اللغة العربية رحمه الله تعالى ورضي الله عنه. يقول الشيخ ينبغي علينا أن نتأدب مع الأوراق التي كتبت عليها القرآن الكريم والأحاديث النبوية وحتى المواضيع الإسلامية وحتى اللغة أيا كانت اللغة العربية. والحمد لله تعالى كانت قصة الإمام الشيخ أحمد السرهندي رحمه الله تعالى واضحة جل الوضوح بما فيها من عبر وحكم لأنه عظم اسم الله سبحانه وتعالى. فكانت النتيجة أن رفع الله سبحانه وتعالى اسمه في الدنيا والآخرة كما ألهمه الله سبحانه وتعالى في الرؤيا أو غير ذلك. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يقول الشيخ محمد الياس العطار حفظه الله تعالى اعلموا إخوتي أن الاستنجاء بالورق يكره وإن كتب عليه اسم الكافر أو لم يكتب عليه شيء لأن حروف الإهجاء كلها قرآنية أي يكتب بها القرآن الكريم فقد كتب فيها القرآن الكريم. وكان تعظيمها من أدب الدين يعني يجب تعظيم الحروف اللغة العربية ولذا لا يجوز أن يستنجي بها حتى لو كتب عليها اسم كفر يعني. ولا يجب أن تركل أو تلقى في الأرض أو في مكان نجس
فليعتبر بذلك من يستعمل الأوراق والجرائد، خاصة بالنسبة لاستخدام الجرائد، ونحن في هذا الوقت نستخدمها كثيرا، والصحف، لأنها تصل هكذا إلى القمامة مرة بالمراحل المختلفة من التحقير وإساءة الأدب والدوس بالرجل في الأزقة والطرقات. وكانت عادة بعض الناس أنهم يركلون العلب بالصحف بأرجلهم، نعوذ بالله منه، وكان الأجر في ذلك أن ترفع الأوراق من الأرض وتوضع في الأماكن المؤدبة. يعني الأصل أن تجمع هذه الأوراق وتوضع في مكان محترم لا يمسها أحد، أو تلقى في البحر إذا كان أحد يريد أن يتخلص من أوراق مكتوبا فيها أسماء أو لغة عربية أو كذا، فيتخلص عليها بإلقائها في البحر. فيجب الاحتراز من رميها هنا وهناك، وتنظيف الطاولات والأواني بالأوراق المكتوبة لا يجوز، ومسح اليدين بها أيضا، ووضع الأقدام عليها وفرشها عند الجلوس، هذا كله مما يكره عند العلماء. فنقل من كتاب الفتاوى الهندية، يقول الشيخ كما نقل من الفتاوى الهندية: يجوز رمي براية القلم الجديد، ولا ترمى براية المستعمل لاحترامه، فإنها كانت قد كتب بها، فكيف احترام القلم؟ ويفهم ذلك كل ذي عقل. ويكره أيضا جعل شيء من كاغدة فيها اسم الله تعالى، كانت الكتابة على ظاهرها أو باطنها لا مشكلة، يعني الأوراق إذا كتبت على ظهرها أو خلفها لا يجوز تحقيرها، بخلاف الكيس الذي عليه اسم الله تعالى فإنه لا يكره. ويكره استعمال الكواغد في وليمة ليمسح بها الأصابع. وقال العلماء الكرام: يجوز مسح اليد بالمنديل الورقي والاستجمار بورق الحمام، لأنهما تصنعان لهذا ولذا، لا يكتب عليها شيء ولكن الأوراق تكون للكتابة. خلاصة الكلام: كل ما كتب عليه باللغة العربية عموما من الأدب التأدب معه، أما الواجب فهو مع اسم الله سبحانه وتعالى أو مع اسم حبيبه صلى الله عليه وسلم، هذا واجب يقينا. وأما بالنسبة للغة العربية بشكل عام فهذا من الأدب أن الإنسان يتأدب في كتابتها وفي التعامل معها إذا كانت مكتوبة بشكل عام أيا كان هذا الاسم. وهذا خلاصة كلام الشيخ حفظه الله تعالى. بهذا إخوتي نكون قد وصلنا إلى نهاية حلقتنا في هذا اليوم. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، إنه سميع قريب. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.